يا اهلا فادي، شلونك؟ Welcome. شلون كانت تجربتك ويانا؟ Very fine. استفاديت؟ الحمد لله. كله تمام؟ full full؟ كله تمام استاذ. فلوس؟ ايه. وتشغل لي تبريد. هسه ان شاء الله استاذ جاسم شغل التبريد. جمعتهن penny penny. شكلك متوتر، محتاج شيء؟ اجيب لك شيء؟ سلام. glass مي؟ جواز سفري بس اريد. جواز؟ هات ماشي، بس لحظة، بس خليني احسب. انا تعلمت انجليزي منكم، رحت اسافر. اي. ما راح اسجل بغير مكان. وين تسافر ان شاء الله؟ بنغلاديش؟ بالضبط استاذ. استاذ How are you doing? I'm amazing. How are you doing? I'm fine. I really missed you guys. I'm in the really happy to see you, man. Thank you very much. How it's going? I'm so happy. The course that I've taken here is amazing. It changed my life probably. Happy to hear this. Every day new vocabulary, new games, new stuff, and the teacher makes me love English. That's great. I want to pay you money. Can I? Any note؟ أي ملاحظة عندك؟ أي شيء نستفاد منه؟ ملاحظاتك نستفاد منها. بس تفضل، هاي ملاحظتي. خليها. لا ما اقدر، ما اقدر اخليها. هسه حدفع لك. اشتري تليفون جديد. لا ما تليفون جديد. خاف تريد تسافر. سافرت بانجلترا بعد، ليش اسافر؟ بس الزم هاي. شكرا شكرا. انا بدفع بعد مال كورس جديد عادي. طريقة كلش حلوة وممتاز. ماكو اي تقصير بالتدريس، تعلمنا هواي اشياء. طبعا النادي كلش مرتب، واحلى شيء به هو فريق الاعلام. استاذ حسن الوزني استاذ حسن الوزني كلش متالق ولطيف، اما استاذ منتظر المصمم تصاميمه دائما مميزة. طبعا هاي شهادة ما ادري من يا من احد.